السلام عليكم. استئنافا للدروس اللي كنقدمو في الصفحة لي كور دو ترانزيت اي دو ترونسبور اي دو لا لوجيستيك. حنا في لا ديكلاراسيون اون ديتاي وبالضبط في لا فورمول دو لا ديكلاراسيون اون ديتاي. وقلنا هاد لا فورمول elle contient 41 cases. كنا شفنا في الفيديو الاول والثاني والثالث لي 12 كاز. دابا حنا وصلنا لو تروازيام كاز اللي هي بيي دوريجين. وقلنا على ان لو بيي دوريجين ماشي هو لو بيي دو بروفونونس. يعني كاين فرق بين لو بيي دوريجين والبيي دو بروفونونس. يقدر يكون واحد بحال دابا هنايا في ليكسبور بيي دوريجين بيي دو بروفونونس واحد لان سي ان اكسبور اللي خرج من هنايا. وإلا زدنا نأكدو بحال دابا هذا البيي دو بروفونونس هو الإسبان وبيي دوريجين سويس. هي هادي بيي دوريجين اللي هو لا سويس في كاز 13. بيي دو هذا قلنا هو النقطة الأخيرة اللي كتعبر منا اللي كتعبر منا البضائع في الديدوانمون. بحال هذا بيي دو بروفونونس إسبان وهذا بيي دوريجين فرنسا. يعني هنايا تأثير هاد البيي دوريجين لأن باش كنشوفو مثلا واش كاين شي اتفاقية بين المغرب وبين هاد البيي دوريجين والسيرتيفيكا ديالو اللي كيجي معاه سيرتيفيكا دوريجين ولا سيرتيفيكا دو سيركيلاسيون دو لا مارشونديز اللي هي لور ان مثلا ملي بحال اللي كاين مع المغرب والسوق الأوروبية المشتركة، ولا مثلا مع المغرب وتركيا اللي هي اوروميد، ولا مثلا شهادة المنشأ اللي بين المغرب ولا ليغا غاب، ولا بين شي اتفاقيات ثنائية اللي كتكون بين المغرب وشي دولة بحال المغرب والجزائر، ولا المغرب وتونس، المغرب وليبيا، المغرب والسنغال، يانسي دو سويت، إما ثنائية أو مجموعة دول، أو لا بين لا يولو اللي هي ليبر ايشونج. هذيك il faut préciser le pays d'origine de la marchandise. Le pays de destination. Pays de destination هو la case numéro 14. هو la case numéro 14. وهاد pays de destination مثلا في l'export هنايا حيت عندنا ميم في ليكسبور. نهضروا في ليكسبور ها هو حيت كنشوفوا الدوله اللي غتمشي ليلو السلعه في لوكا هادي ديالنا، حيت لا زون فرونش عندنا بيي دو ديستيناسيون لا زون فرونش. واخا هي في وسط المغرب ما كتسمى هاد المنطقه هادي اللي هي المنطقه الحره غير خاضعة للمنطقة ديال الجمارك اللي كتعتبر كأنها اترونجي، ولكن كتبقى على انك تختار الدولة اللي كتكون ماشية ليلو السلعة. في لامبور دي بيي دو ديستيناسيون كتكون دائما لو ماروك. هادو دائما لو ماروك لان السلعة كتجي للمغرب، يعني بيي ديستيناسيون ديالها كيبقى لو ماروك. لو ماروك دائما وافيك لو كود ديالو بيان سور. ولا شفنا في لا ار دي كتبقى لنا pays de destination et il s'agit du pays connu de l'expéditeur, يعني اللي كيكون غيصيفط au moment de l'expédition comme étant le dernier pays où les marchandises doivent être livrées. يعني البيي اللي غادي تكون ليفري. قلنا في كيكون لامبور دائما كيكون المغرب، كيكون ليكسبور اما غادي نديزينيو اما هولندا، بلجيكا، انجلترا، بوتيتر les États-Unis, peut-être la Chine. Lorsqu'il s'agit d'exportation, cette case sera servie avec l'indication du nom du pays de destination et son code. Le code de la zone franche. Lorsqu'il s'agit de scission sur régime économique, cette case ne sera pas servie. يعني في les régimes de scission يعني 82 ولا 84 هاد لاكاز نو سوغا با سيرفي. وهنايا كيمكن عاود نشيرو نقولوا على ان هاد البيي هذا اللي ندوا با اتر، هاد لاكاز ندوا با اتر سيرفي نورمالمون. هذاك في الديكلاراسيون كيخصهم لو ريجيم يبقى يتحكم في بعض لي كاز واش يكونوا ولا ما يكونوش.
عندنا la case numéro 15 هي moyen de transport au départ à l'arrivée. يعني c'est l'identification du moyen de transport actif utilisé pour franchir la frontière. يعني هنايا هذه الجملة شارحة راسها كتقول لك خص يكون التعريف بالوسيلة النقل الرئيسية أو اللي استعملت باش وقع يعني اختراق الحدود. يعني دابا حنا الأغلبية عندنا لو باطو. Le moyen de transport actif est celui qui met l'ensemble en mouvement pour un transport combiné. Le navire, quand il s'agit de transport combinant un camion et un navire ou le véhicule de traction. هنايا باش نبينوه مزيان على لا ديكلاراسيون هو هنايا كيكون في لامبور كيكون بحال دابا هذا نافيغ هذا الكونيسمون اللي جا به ها هو في لاكاز نيميرو 5 وهذا هذا سي ان كونتروبون صافي بون ديليفري بحال دابا هنايا مثلا في هنايا هو سي ان كونيسمون لو نيميرو دو كونيسمون اون ديزين نافيغ ou le lieu de chargement اللي هو الخسيرة. ça veut dire هاد الكاميون اللي شارجي الخسيرة سواء في الباطو هو كاميون c'est un moyen de transport ولكن le moyen actif هو le bateau, le navire. Le camion, bien sûr, on le désigne avec son numéro de connaissement. Le connaissement BL, BL ou la Bill of Lading. اللي هو الكونيسمون هذا numéro 15. Alors, d'abord, غادي نوصلوا la case numéro 16, conditions de livraison. هما هادوم اللي كيكونوا les incoterms. Les incoterms بحال هذا ويكسورك ديبار usine بحال دابا هذا هو في سي اف ار انكوتيرم. هذا على حسب الاتفاقيه اللي بين لاشتور و لو فوندور واش من انكوتيرم واش من كونديسيون دو ليفريزون تفقوا عليها. بحال دابا هذا هو داب ها هي داب هادو كاملين سو سون دي روندو او ليو دي ديستيناسيون يعني اللي اتفقوا عليه. بارفوا كتجي او اكسورك حتى هادي وحتى في الاكسبور مثلا بارفوا كيكون اف سي ا. هادو كاملين سون دي زانكوتيرم كيكونوا في لاباج نيميرو 16. واذا جينا نشوفو لاباج نيميرو 16 شنو كيقول لنا كونديسيون دو ليفريزون سو سون دي كونديسيون دو ليفريزون convenues entre le vendeur et l'acheteur au terme desquelles le vendeur s'engage à livrer les marchandises à l'acheteur. مسائل واضحة اتفاقية بين البائع والشاري وفين غادي يليفريلو السلعة. هادوك لي زانكوتيرم كيحدوها بالضبط. Dans le cadre des échanges internationaux, les conditions de livraison sont fixées dans les incoterms هما هادو établis par la Chambre de commerce internationale. يعني هاد لي زانكوتيرم شكون اللي حدها هي غرفة التجارة الدولية. غرفة التجارة الدولية هادو هما لي زانكوتيرم والتعريف ديالهم المبسط. Cette case comporte deux parties, l'une réservée aux incoterms, l'autre aux endroits ou locaux lieux où ces incoterms doivent être appliqués. نرجعو نشوفوهم هاد دو زوندروا. يعني كيقول لك هنايا هذا لانكوتيرم وهذا المعنى ديالو هو اللي كيبغيو يقولوا لنا هاد اللي كتبغي تقول لنا هاد الجمله هادي. يعني cette case comporte deux parties, l'une réservée aux incoterms هو هذيك EX Work CFA DAP et ainsi de suite, l'autre aux endroits ou au lieu où les incoterms doivent être appliqués. يعني هذا تقريبا بحال التعريف ديالهم وهما التعريف ديالهم بيان سور كيعني شي حاجه اللي هو اللي في غادي تليفرا السلعه. نقولوا لا كاز نيميرو 17 nature et numéro de titre de transport. Nature et numéro de titre de transport. Cette case comporte le nom, autre désignation du type du document de transport, la nature et le numéro de titre de transport pour chaque mode. Transport maritime, connaissement, ou transport aérien, LTA. LTA, lettre de transport aérien.
هذه شفناها قبل ما نهضروا عليها. هي اللي قلنا نيميرو 17 ملي هضرنا على الكونيسمون. هو هذا 17 فيها واش كونيسمون ولا التيا، يعني واش بيل ولا التيا لتر. وعاد لو نيميرو دو تيتر ناتور اي نيميرو، دو تيتر دو ترونسبور. هذا نيميرو 17. Alors, numéro 18, c'est numéro 18, c'est le monnaie et montant total facturé. يعني لو مونطون والدوفيز ديالو اللي هو هذا الفاكتورة. كيسكيل كومبورت هذا numéro 18, monnaie et montant. Cette case est divisée en deux parties. La première comporte le nom et le code de l'unité monétaire, ça veut dire wash euro, wash dollar, wash dirham, wash, et ainsi de suite, par lequel le règlement est effectué, yani la facture. La deuxième comporte le montant total facturé. بهذا نكتفي بهذا القدر، وإلى الفيديو القادم إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.